مدينة قنيطرة. واحد النهار خبرونا في الليل وحنا في الديمومه، قالوا لنا ودي انا في الشرطة القضائية، كنا جالسين مع الناس ديال الدائرة في la permanence، لان الدائرة هما تيديروا la permanence. الدائرة نعاود نكررها باش يعرفوها الناس، راه الدوائر هما تيديروا la permanence، يديروا الديمومه la permanence، لانهم تيسدوا الدوائر في النهار. في الليل تيمشي واحد الدائرة تمشي تكمل الليل، وماشي بوحدهم، تتكون معهم الشرطة القضائية تيديروا الديمومه، الاستعلامات العامة تيديروا الديمومه، جميع المصالح تدير الديمومه. كل مصلحة تاخذ جوج ولا ثلاثة ولا اربعة منها تحطهم في الليل في الديمومه، لان العمل ديال البوليس ما تيوقفش، والعمل ديال البوليس 24 على 24، 24 على 24. ماشي غير شي الدائرة مسدوده، الدائرة مسدودة ودزتي شفتي الظلام، راه كاين في واحد المكان اللي فيه الديمومه وراهم خدامين، تيستقبلوا الشكايات، تيصاوبوا المحاضر، تيخرجوا المعاينات، تيلقيو القبض. راكم عارفين هذا الشيء هذا، واللي ما عرفوش انا تنقول لكم دابا. خبروا الناس ديال الدائره، قال لك اودي الشرطة القضائية غنمشيو معنا. واحد الطريق تدي للمناصره، المناصره هي واحد مجموعة ديال الدواوير في الضاحية ديال قنيطره، شادين على واد سبو في الطريق الى شليحات، الى البحر كما نقول. واحد البنت مرمية تما، هذيك الطريق شوية منعزله، خارجه شوية على المدينه، هنا كاين شي بنايات وهنا كاين الواد. تما ما كاينش الضوء بزاف، كاين الظلام شويه، كاين الظلام، كاين الظلام، كاين واحد المصباح هنا، بولا هنا، بولا لهيه، بولا لهيه، جنب الطريق كاين الظلام. مشينا عين المكان، لقينا شي طوموبيلات واقفين، شي ناس واقفين كاعدين فوق التروطوار. لقينا واحد البنت في عمرها تقريبا واحد 28 عام، 26 عام، 28 عام، مرمية وسط الطريق. ضوينا عليها، جبنا الضوء داكشي، شفناها مكرفصه. شكون اللي كاين تما؟ حتى شي واحد، شي شهود ما كاين حد. الناس اللي واقفين قال لك اودي حنا دايزين شفناها، حنا جايين بالسيارة شفناها عند بعد، شفنا البنت مرميه. شكون اللي رماها؟ الله اعلم. الناس اللي تما خدينا الاسماء ديالهم، لقينا موجودين تما كاينين، وقلنا لهم اودي كمواطنين تساعدونا، شكون اللي عنده شي معلومات يعطيها لنا. كانوا تقريبا اللي حاضرين اللي هما بغاو يهضروا خمسة د الناس، تيقولوا حنا دايزين الاول، المسيرة الاولى كان دايز ومعايا جوج ناس راكبين، شفنا بنت قدامنا، ما شفناش شي طوموبيل من لهيه، ما شفناهاش. حنا درنا مع واحد الدورة باش ندخلوا مع ديك الطريق، تتبان بنت طايحه، وقفنا، وقفات مول الطوموبيل اللي حدا اللي ورايا، وقفات سيد مول الموطور. قلنا لهم اعطونا بعض التصريحات ديالكم، عطينا الهوية ديالكم كاملين، ومن بعد نحتاجكم باش ديروا الشهادة ديالكم اذا كانت شي حاجة. خدينا الهوية ديالهم في عين المكان، سميتك اسيدي، سميتك، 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 وعرفنا بانهم كلهم تيقولوا ما شافوا شيء. البنت طيحه ولكن مرمده، رجليها مجروحين من هنايا، ركابها مجروحين، لابسه واحد الجلابه، جلابه خفيفه، كان الصيف، وشعرها ما عندها شعر طويل ولكن مغطيش. حداها واحد ال sac ديالها مرمي كان في يديها، ترمى واكلها مزيان. هاد سيارة اسعاف، قلنا ربما تكون باقا حيه، وهزيناها ديناها المستشفى، المستعجلات ديال المستشفى الادريسي. وصلنا على العين المكان، كاين طبيب جا ديال المستعجلات، دار المعاينات ديالو، شاف البنت، سمح لنا باش ندخلوا، باك شوفوا راه ركابها مجرودين هنا، مجرودين، جبهتها مجروده، حوايجها مكرفسين، جلابه مقطعه من واحد الجهة من هنا، ما مفهوماش ديك الجروح ديالها. هذه ماشي شي واحد ضربها بنيه ولا شي حاجه، هذا الشيء جانا ما مفهومش. جروح مختلفه، يديها من هنايا مجروحه، من هنايا مجروحه، ركابها مجروحين، وجهها مجروح، راسها هنا فيه الدم. هذه ماشي الضرب ديال شي عصا هزه شي واحد ضربها بها، او الضرب ديال اليد ضرب شي واحد بيديه. غريبة هذه القضية هذه. وثانيا نفرضوا مثلا حادثه سير، هذا السيد ضربها شي مول الطوموبيل، داز فوقها، داز فوقها شي مول الطوموبيل، ما كاينش ما يثبت بانه شي عجله ديال السيارة داز فوق منها، شي رجل مهرسه، شي مهرسه ولا شي حاجه. حنا بقينا قدام ديك البنت وهي ميته ميته، بقينا تنشوف فيها، كل واحد فينا اش تيقول. شي تيقول ضربها شي مول الطوموبيل وزاد. اذا هاد مول الطوموبيل ضربها، خصو يضربها وتكركب، انا مضروبة هنا وهنا وهنا وهنا، خصها تكركب. داز فوق منها ما يمكنش، جلابتها ما كاينش شي حاجة بينا، شي بنوات ولا شي حاجة ديال الطوموبيل، رماوها بشي حاجه، ماشي سياره، رماوها، يمكن رماوها من شي سياره، يمكن. شنو عندنا؟ عندنا ال sac ديالها، قلبناه، ال sac ديالها عامر بالماكياج، عندها العكار، الريسيل، كحل العينين، هذا déodorant، شي ريحات عاديين بساط، حتى ذاك الماكياج بسيط، ماشي شي ماكياج ديال شانيل ولا ديال ازبان ولا شي Yves Saint Laurent ولا شي حاجه، لا، ماكياج عادي بحال اللي عندنا في الدور الشعبيين، كل ماكياج راه عادي. هذه قلت لكم على سبب النكته، انا تنشوف انا شي ماكياج تيبيعوه تندوز الجوطيه، حاطين كروس عامر بماكياج، كاين شي كاع ما تعرفوا شنو هو اللي périmé وماشي périmé، تعرفوا الماكياج والسلام، تنفخ لها فمها، نفخ لها فمها، تبقى تقول لهم شي حاجة كليتها ورا ذاك الماكياج اللي دارت. واحد يرد بالهم ذاك الماكياج ديال السوق ديال الزنقة وداك الشيء. شوفوا شوفوا شوفوا، راه بحال الدواء الماكياج، شوفوا واش الامد ديالو مات، واش فات، واش périmé، واش باقي صالح. شوفوا مزيان، راه كاين فيه التاريخ، شوفوا الكرتون، شوفوا التاريخ، شموا الريحه. راه بزاف النساء اللي كلاوها في الماكياج، في عينيهم، في شعرهم، في كذا في كذا، تيكون تيبيعوا شي ماكياج. شفتوا انا في السواق غير في البوادي، حاط واحد القفه، وحاط الماكياج حاطو. شفت واحد النهار واحد خينا في سوق ثلاث ديال سيدي يحيى، حاط واحد زاد ماكياج، شاد واحد البوق ومتكي، الكحل ديال العينين، العكر مزيان، العكر الفاسي، الشعر، الترطيبه، وبان لي فحالته ما عرفوا ولا في ماكياج لا والو، غير جا شي همزه وبدا تيبيع الماكياج، مجموع عليه كاع داك. الله الله، هاد السيدة هادي جبنا داك الماكياج ولقينا واحد فوتوكوبي ديال la carte، photocopie ديال شي وريقات. شفنا ديك التصويره، الفوتوكوبي تتشبه ليها هي. قلنا مزيان، البنت توفات، شكون هي هاد البنت هادي؟ مشينا بوانتيناها، عرفنا العنوان ديالها، عرفنا فين ساكنه، انتقلنا لعين المكان، مشينا خارجه شوية عن المدينه، الدار ديالهم خارجه واحد الديور فيهم برارك وفيهم ديور مخلطه، حي شعبي. مشينا خرجنا واحد المراة، مراة كبيره، واحد الدار ما نقدرش نقول لكم دار، انما كوخ، كوخ، حيط داير، السور داير، ومن داخل براكات في الدار ديالها، السور داير. عرفتي دوك الناس اللي تيعطيهم عاد يبنيو ديك محاربة السكن غير لائق، محاربة السكن غير لائق، من تعطيهم يبنيو، تعطيهم التجزئات، ماشي كلشي تينوض يبني. كاين اللي تيبدا يبني ويوقف، كاين اللي تيبني السور هو الاول وتيدير الباب، تيخلي الاخر حتى يكون عنده فليسات، الله يحسن العوان. هذيك ما خرجت لينا من واحد الدار، عرفنا دارهم، وصلنا لها، خرجت تما، سولنا على بنت، سولنا على بنت، شكون فلانه بنت فلان، حسب داك الشيء اللي شفنا في la carte. قالت لك بنتي يا سيدي، عايشه معاك، عايشه معايا يا سيدي، مجوجه، مطلقه سيدي، وهذه بنيتها. لقيناها هزه واحد بنت في ظهرها، هذيك المراة خرجت عندنا بنت في ظهرها، خلين خرجت عندنا البنية ناعسه، كنت هما كانوا ناعسين. مشينا عندهم في الليل متاخر، وقت متاخر من الليل، ما عندنا ما نديرهم. هذه هي خدمة البوليس. واش غنقولوا البنت سميتها وخليتها الغدا في الله، وهذاك اللي خليتي الغدا في الله، راه غدا داك الوقت اللي ضيعتي يمشي لكل شيء، ما غتشد لا اللي قتل ولا اللي سرق ولا حتى شي حاجه. الخدمة تخدم في الليل، لان الديمومه تنبداوها من 7 الليل حتى 7 الصباح. انت تخدم 7 ديال 7 الصباح، راه طاحت لك تخدمها، ما تقول خلينا نتكاو شويه. خرجت عندها ديك المراة وكانت sûr كانت ناعسه مسكينه. قلنا لها ودي واش هذه بنتك؟ قالت لنا مسكينه شنو عندها؟ انا مزوقه فيكم، ما عندها والو، ولا لا ما عندها والو، غير هذه. واش بنتك؟ قالت سيدي بنتي. انت راجلك فين هو؟ انا سيدي ميت الراجل، مع من عايشه هاد البنت؟ معايا، مع واحد خوها سيدي كان معنا هنايا، راه مجوج وخرج، وبقى معايا واحد خو اخر راه خدام عند واحد الطولي كيما قالت، راه ناعس. باش نفيقوا؟ قلنا ما تفيقيش لالا، هادشي ناس معكم. وهاد البنية اللي في دارك بنتها سيدي، مطلقه. شحال باش مطلقه؟ شي عام سيدي. بنتك اش تدير؟ خدامه سيدي. فين خدامه سيدي؟ هي ما كانتش خدامه، دابا ولات خدامه في شي قهوة تخدم في الليل. اش تدير في القهوة؟ خدامه سيدي. تقول لي خدامه، الله اعلم، الله اعلم. تقول لي امي انا غادا الخدمه، تدخل تخدم، الله يبدا ما عنده بس. قلنا لا ما كاين مشكل، دابا الليل هذا البنت راه عندنا، وان شاء الله غيكون غير خير، ولا غير شي مشكل صغير بسيط، وغدا ان شاء الله غادي نجيو عندك هنايا مع الصباح. وتمشي وتشوفي وهذا وهذا. وتثبتنا المراة، خدينا الهوية ديالها وسميتها وداك الشيء وخليناها. كنت انا خدام ديك الليلة وكانوا معايا دراري كما تيقولوا حريفيه وتقال تيفكروا شوية، ماشي يلاه معنا في هذا الليل، دي مسكينه المراة في هذا الليل، مراة كبيرة مركبة دريه، ها هي بنتك ميته هذه، ما يمكنش ما يمكنش ما يمكنش. وتنتمنى من الناس الشرطة والدرك بقاو ياخذوا هذه الحالات بعين الاعتبار، واخا تضحي شوية من العمل ولكن مصلحة ذاك الفرد، ذاك الانسان تكون مصلحته. بحال هذه المراة هذه كنت دينا بداك الليل بنتها ميته هكاك مسكينه، وهي هازه بنتها في ظهرها، ومراة ما عندهاش غير ديك السكن مسكينه غادي نضربوها، يمكن توقع لها شي حاجة تسبب لها هي في الموت. لان انا غدا ان شاء الله نكون عندك في الصباح، ما عندك مناش تخافي، كاين حتى شي حاجة. غادي نسولو تما في الزنقة عندهم، ناخذ شي معلومات، ما عندنا ما ناخذ، اللي الناس داخلين ناعسين. المهم عرفنا ديك السيدة ورجعنا تنمشيو ونجيو مع ديك الطريق اللي مرمية فيها البنت، وتنسولو شي عساسه، هذا عساس في الشركة تما، واحد عساس على شي la ferraille شي حديد سولناه، واحد قال لك انا سمعت كلاب تينبحوا في الليل هاب هاب هاب، مشاو تقربوا تما ورجعوا. واحد قال ودي بحال شي طوموبيل انا واقفة تما، وقفت في الليل وسمعتها مشات بالجهد، شي طوموبيل وقفت ومشات بالجهد. اش من طوموبيل هادي؟ قال لك ديك 207، بحال 207 مرسيدس فيها زوج البلايص وداك الشيء، بحال شفتها كي دايرة بيضاء، واش شتيها سمعتي شي ضربه l'accident؟ لا لا، سمع وقفت وانا كنت خرجت قدام الباب، شفتها وقفت تما وزادت بالجهد، قلت هادو غاشي سكيريه. خدينا هاد النقطة بعين الاعتبار، ما كاين باس، بدا يفرج الله. انا في la permanence 6 الصباح تندورو دورات، تندورو من هنا لهنا، تنقلبوا شي 207 فيها شي سكيريه ولا شي حاجة، نلقاوهم في شي قنت رجعوا يشربوا ولا شي حاجة، شي تيمكن دار شدوا طريق المناصرين مشاو في حالتهم العروبية، جاو من العروبية. المهم درنا اللي علينا في هذيك في النهار، ما كاين والو. الصباح باش نقولوا فقنا، الصباح كملنا العمل ديالنا. الصباح تنبقاو نتسناو باش يجيو الرؤساء ويجي رئيس الشرطة القضائية ونعرضوا عليه داكشي. mais قد 9 الليل، 9 الصباح عفوا، جا السيد رئيس الشرطة القضائية ودخلنا عنده. هذا سيدي واحد القضية وقعت البارح، لقينا واحد البنت ميته وراه خبرنا الادارة ديالنا، لقينا واحد البنت ميته واش ضربها شي سيارة ما متاكدين شي، واش رماوها مشي السيارة لا يستبعد مرمية مشي السيارة او طيحه مشي موتور مركبها شي واحد، ولكن راه عرفنا امها تقول بانه راه البنت بنتها خدامه بالليل تخدم في شي قهوة. البنت ما لقينا عندها والو، لقينا عندها واحد ال sac هو فيه شي سوينتات، فيه بزاف ديال الماكياج، فيه الفوتوكوبي ديال la carte nationale. امها راه غنمشيو دابا يجيبوها الاخوان باش يديروا لها محضر، تقول هذه بنتي ونوروها بان بنتها. وقال لنا ما عندكم ما ديروا، كملوا العمل ديالكم، كملوا بدا الخدمة والتقارير ديالكم اللي غديروا. خبرتوا السيد الوكيل الملك اللي هو في الديمومه، دابا تخبروه بالتقرير مفصل ديال شنو فين وصلتوا، الخدمة ديالكم راه عارفينها. مشينا وكنت انا من الناس مشينا عند الام مع 9 الصباح، جبنا امها لقينا عند هذاك خوها الكبير اللي تقول متزوج وخارج عليهم، لقيناه الحمد لله كان بجنب امه. وهذا الشيء حنا تنفرحوا ليه، من امراة كبيرة بوحدها ودري صغيرة ما تيجي واحد بجنبها، حنا تنبغيو هذا الشيء هذا مع من نتكلموا. وجرينا خوها قلنا له شوف اودي حنا ما كاين ما نخبيو لك، حنا بوليس، حنا السلطة القضائية، والاخت ديالك لقيناها متوفيه في الطريق، مع ضربتها شي طوموبيل الله اعلم. دابا عافاك تمشي معنا انت والوالدة، وغادي نمشيو بعدا لمستودع الاموات باش تشوفها تاكد لينا. ركبناهم، ولكن الطوموبيل يمكن هذاك الولد همس لمو قال لها راه بنتك ماتت، بقات تتغوت لينا في الطوموبيل ها بنتي ما بنتي الله يحسن العوان. ما قدرتش نقول سكتينا لا ولا هادي ولا هادي، لانها خصها تبرد قلبها. حنا بقينا عليها صبري غير صبري، وهذا الشيء مكتب الله، وهذا حتى وصلنا لمستودع الاموات. المراة ما دخلناهاش، مراة كبيرة وشفناها مسكينه، من وصلنا تما تتهيج ديك المراة على بنتها، تتفرقع ديك المراة. دخلنا الكوار الكبير وجبدنا البنت من الثلاجة، شد في راسو قال لك اختي، تيقول لها لما خليتي بنتك امي مريضه، لما خليتي بنتك وانا ما نبقاش نعيشها، لما خليتي بنتك. شوف ولينا في البنت الصغيرة اللي مركبة هذيك المراة عندها عام، الله يحسن العوان. على اين عرضت على البنت وديناهم وقلنا لها ودي قولي لنا، قلنا انت خوها اخر مرة شفتيها، قالت لك ودي انا شي سيمانه ما جيتش عندهم. تنجي مرة في السيمانه، بعض المرات، جوج مرات، تنعاونهم، نجيب معايا خضيره، نجيب معايا كذا، نجيب معايا كذا، نجيب معايا كذا. واختك اش تدير؟ واش غنقول لك، اختي طلقت وبقات مع امي في الدار، وبقات لا كانت شي خدمة تجي ديها واحد السيدة تدير تخدم معاها في شي دار، لا كان شي عرس ولا شي حاجة ولا هذا بحال هكا، تعاونهم في المواعن، تعاون حسب ما عارف. انا عايش مع مرتي. وحتى لهاد الايام الاخرى، هذه واحد الشهرين، قالت لي امي راه اختك ولات خدامه في شي قهوة تخدم في الليل. انا جيت عندها وداك الشيء، قلت لها خدامه في واحد القهوة تخدمي في الليل؟ قالت لي نخدموا في الليل. قلت انا، قال لك انا بغيتش نتعمق في البحث، ما بغيتش نبقى نسول نهبش، خدامه خدامه، العلم لله. قلنا هذيك النهار معاش مشات؟ هذيك سيدي خرجت من الدار مع 7 د العشيه. ايوا فين مشات؟ وخرجت مع 7 د العشية ومشات اسيدي لخدمتها، حتى جيتو عندي نتوما. هادشي اللي شكون جات عندها في النهار؟ شي صاحبتها، شي حاجه؟ ما جات عندها حد. عندها واحد صاحبتها هنايا ساكنة حدانا، واحد البنت صاحبتها، ماشي صاحبتها، والله اعلم لا دازت عندها، الله اعلم، انا ما عارفاش. قلنا لها غادي تورينا هاد صاحبتها، ما عندنا فاش نشدو. قالت لك واخا سيدي. قلنا لها حنا غنصاوبوا لك الوريقات باش تخرجي بنتك تدفنيها. قلنا لخوها شديها تدفنيها حتى يسالي معاها الطبيب. الوقت يسالي غنعلموك جدي بنتك كي اليوم كي غدا الله اعلم، كي بعد غدا الله اعلم. الطبيب هو اللي السيد وكيل العام، والطبيب هو اللي يقولوا الوقت فوقاش غنسلموكم الجثة. ورينا ديك البنت، مشات المراة وراتنا ديك البنت، خرجت لنا واحد البنت، قلنا لها تمشي معنا عافاك ال commissariat، بغينا غير نسولوك، راه كاين واحد المشكل. هاد البنت هادي اللي حداكم عرفتيها؟ اللي جات معنا، عرفتها خويا؟ لقينا ميته. ويلي على مسخوطه، ويلي على اختي، ويلي على مزغوبه. قلنا لها كذا، ولا عطا الله عطاها الله معانا. مشات معنا جلسنا، قلنا لها قلنا الله يرحم والديك، هذه صاحبتك؟ قالت لك صاحبتي اخويا. وكنتي تديها معاك للخدمة؟ وهي الا كان شي خدمة تنديها معايا. وهديه بشحال هادي ما ديتيهاش؟ وقالت لك شي شهرين ولا 3 ما بقيتش ديت عليها، مشيت ما مشيتش معاها، نتلاقاو في النهار هكا عندهم في دارهم، ولكن تخدم بوحدها ولا تمشي بوحدي. وفاش تخدمي قهوة؟ اودي قالت لك ما كاين لا خدمة لا والو، تدبر على راسها، تمشي مسكينه تدبر على راسها، عندها بنيتها، امها ما عندهاش، تدبر على راسها، الخدمة ما كايناش، تدبر على راسها، تدبر على راسها. هذه الكلمة ديال تدبر على راسها تعرفوها الناس كاملين، قليل اللي ما تعرفهاش. شيء تدبر على راسها، تدبر على راسها معناها تتمشي، عزكم الله، تمشي تفسد بالمقابل. وهذا الفساد بالمقابل، المرأة تفسد، أي المرأة تمشي تفسد، هذه أقدم جريمة في التاريخ. ديما الجريمة ديال الفساد معروف، وفي الفساد في العالم كامل من الشرق للغرب، والبنات اللي تيمشيو بالمقابل مع الرجال في العالم كامل. راه ماشي انا تنمس ببلادي ولا تنمس بالفاتحة ديال بلادي، هادشي كاين في العالم كامل. والبنات اللي تيديروا هاد المهنة هادي، انا تنقول الله يحسن العوان، انا تنقول الله يحسن العوان، كل واحد يقول كيما بغا. كاين اللي غيقول وعلاش ما يمشيوش يخدموا ويخليو داك الشيء يبعدوا منه. انا تنقول نوصي واحد يقول الله يحسن العوان ويطلب الله، يقول الله يخرج العاقبة بنياتنا على خير وبنيات الناس على خير. صافي، الله يخرج عاقبة ديال بناتنا وبنات الناس على خير. هاد السيدة جبدنا على هاد الكلمة ديال تدبر على راسها، تمشي تدبر على راسها. بعد الناس غيقول لك هذيك البنت قالت لك بغيت تمشي تخدم معاها، ما لا تمشي تخدم معاها، وهذيك البنت فين عرفناها تديها؟ حنا تخدم عندها معمل، حتى يمكن كتمشي تمشي هي وياها وتدبر راسهم هي وياها. الاخرى مصالحتنا تدبر على راسها، صافي ديال بينت لك هي راه عندها علاقة بهذه القضية هذه، كاين ماشي غندخلوا عليها الحبس. قلنا puisque هذيك البنت قالت لنا تدبر راسها، قلنا اذا هذه البنت مومس، والمومس هي البنت اللي بالدارجة معروفة بديك الكلمة السوقية حاشاكم اللي تنبداو بحرف القاف، ما نقولهاش. كانت مومس، هذه البنت مومس تتخرج براسها. اذا فين غنمشيو؟ غنمشيو les bars، الحانات ديال الخمر، discothèque، ونشوفوا البنات ديال الشارع. خدينا واحد التصويره ديالها من عند امها، كبرنا ديك التصويره وفرقناها، خرجنا منها بزاف، فرقنا عن الاخوان ديالنا ديال البحث، بدينا في البحث تنبحثوا اي بنات اللي تنعرفوهم، ومعاوننا شرطه الاخلاق، عاونونا من شرطه الاخلاق، وهما الشرطة باش تعرفوا brigade des mœurs، تعرفوا البوليس، شرطه الاخلاق هما الشرطة اللي مكلفة بالمومسات والبارات والحانات والبنات وهذا كاع ما تيدخل في هذا الميدان هذا. تيعاونونا، جابوا لنا واحد الاخبار، قالوا هضرنا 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 في les bars في الليل وداك الشيء. ولقينا واحد البنت سميتها فلانه، ولا عطينا استدعاء غتجي عندكم l'APJ. قالت لك عرفتها، تتعرفها فين تتكون. الله، الحمد لله. هذيك البنت الوحيدة اللي قالت لهم brigade mœurs، brigade الاخلاق، فرقه الاخلاق، قالت لهم هذه البنت نعرفوها، تعرفوا فين تتكون. وراتنا واحد المرقص ديسكوتيك. قالت لك انا تتعرفوني وتتشوفوني، وانا تندبر على راسي، وتانا تندخل دوك المراقص، هذه خدمة ديالي ديما الليل. هادو بنات الليل. كاين واحد البنات تيوليو بنات الليل، تيولوا nocturnes. كاين واحد البنات تيولوا nocturnes، تيخرجوا غير في الليل، تنلاحظوهم، تنعرفوهم. كان النهار كله كاين ناعسه، في الليل تخرج discothèque، ال bar، l'hôtel، كذا، طاطا، هادي هادي هادي. كاينين موجودين تيولوا nocturnes، تيخرجوا في النهار، في الليل تيخرجوا. خرجوا في النهار لا كانت شي حاله، خدمتهم هي الليل، هي الليل، هي الليل. وقلت واحد الحلقة وعاودت تنقولها اليوم عاوتاني: البنات قراو، البنات قراو، قراو، قرا باش ما تخرجيش بحال هاد البنات. كتاب عليك وتخرجي بحال هاد البنات. قراي، قراي، شوفي القدام، قراي باش تنجحي وتهزي الراجل اللي بغيتي. ماشي بلا قرايه يعزلوك انت، هما اللي بغاو شي واحد يعطوك دوزي تزوجي هذا، ولا تبقاي تقلبي على خدمة وتبقى تضربي في تماره. قراي، البنت ملزمة اليوم باش تقرا، ملزمة باش تقرا. على اين سيدي؟ ديك البنت قالت هذه تكون في واحد المرقص، واحد ديسكوتيك بلا ما نسميه. مشينا عندك ديسكوتيك، الناس باقي السلام، عندنا واحد البحث سيدنا. جا الليل، جا الليل، شفنا دوك الناس في الباب يحرسوا. قلنا لهم هذه البنت، قال لك اخي ولا تجي هنايا هاد الايام، هنا تجي. ما تجي مع شي واحد؟ لا، تجي مع واحد خيتي، تجي مع هنا مرة مره. كاينه خيتي هنا؟ لكن لا، ما كاينه شيء، ولكن راه تدور في les bars. خيتي ما عندهاش poste fixe كيما تنقول، شي بلاصة مركزه، تجي لتما وجابتها معاها تما. لما تجي ذاك المرقص تجيبها معاها، ولكن هذيك خيتي تدور هنا لهنا. تنقلبوا عليها هاد، نسولوا البنات، نسولوا هادي، دوك les barmans، دوك les videurs اللي في البيبان اساسين، حتى وصلنا ليها ولقيناها، لقيناها. والغريب ديك الليلة اول ليلة خرجت من بعد ديك المصيبة اللي وقعت ديال البنت. تقريبا حنا خدامين في هاد l'affaire تقريبا واحد السيمانه، وحنا تنجريو سيمانه حتى وصلنا لها. وصلنا لها، لاباس، بخير، صحة، لاباس، يلاه معانا. مشينا معاها، ديناها l'APJ. قلنا لها ودي التصويره، هاد البنت هادي تعرفيها؟ هادي شوفي مزيان، تعرفها هادي؟ تعرفها، تنخرج انا وياها. ها مزيان، فين عرفتيها؟ وتلاقينا واحد النهار مع واحد الديسكوتيك وتعرفت انا وياها، كنا بعد ما تنخرجوا بجوج. هكاك. اخر مرة شفتيها؟ وانا مده ما شفتهاش، مده شحال تقريبا هادي؟ وجاية شي شهر تقريبا. والناس قالوا شافوك معاه غير هاد الايام، اش من شهر؟ لقيناها خدامه تدخل وتخرج في الهضره، تتكذب، تصحابنا زعما غير غتقول هضرنا صافي. يلا ورينا انت فين ساكنه، يلا يلا نشوف داركم فين ساكن. مشينا مع الدار، لقينا كاريه واحد البيت وكوزينه، واحد بناية قديمه. دخلنا تما الدار، نلعب فراش، تلفزيون، هذا مولي صغير، واحد coiffeuse صغيرة عامرة بالماكياج اللي قلت لكم، شي قرعه ديال الريحه. من اش تخدمي انت؟ قالت لك انايا موميس، تنخرج ندبر على راسي، صافي راني معروفة عندي بار وداكشي. تنقلبوا شي حوايج زعما ديال هادي ديالي، ديال القميجه ديالي، ديال السروال ديالي، ديال ما لقاو ديال ديك البنت شي حوايج حاطه عندها. دينا l'APJ، قلنا لها الله يرضي عليك، الله يرضي، حنا شفنا دارك والحالة ديالك، والله يعاونك. لاله، حنا لا شديناك انت تتمارسي هذه المهنة مع شي واحد بحال حتى البوس تمشي للمحكمه، ما شديناكش راكي تدورك بحال الاخرينات، تطيح فيكم شي وحده بشي طيحه ديال جريمة فساد ولا شي جريمة قتل ولا جريمة ضرب وجرح كيما طاحت هذه. انت غاقولي لينا واش تهمنا قتلتي هذه السيده؟ انت غاقولي لينا اخر مرة شافوك الناس، اخر مرة معاها شافوك دخلتوا هاد الديسكوتيك اللي دخلتوا ليها. ومن حسن حظنا هذيك الديسكوتيك، هذاك المرقص، ديك البار غنقولوا اللي دخلوا ليها، اللي اخر مرة شافوها من الناس فيها، من تما انطلقت ديك المصيبة مات البنت اللي غنعاود لكم. دخلنا معها في الهضره، تنقول لها وهي تتهرب وحنا شاديتها ما طلقناش منها: قولي لنا اشنو كاين ديك الليله، اش وقع؟ قالت لك اودي انا نقول لكم اللي عطى الله، ديك الليلة انا عندي واحد السيد تمشي معاه شحال هادي، وانا هو تيصرف عليا، وقال لي كاع غنجلسك انا من هذا الشيء، هو تيخلص عليا الكرا، قال لي غنجلسك من هذا الشيء، نصرف عليك وهذا وهذا. بغى يتزوج بك. لا لا، ما هضرنيش في الزواج، هو مزوج عنده ولادو مزيان، ولكن قال لي غتجلسي على هاد الايام. كنت نغيب ما تنجيش بكري، الا خرجت بحال هكا نشرب شي بويره ونكمي كارو ونطلع في حالاتي. هو تيجي عندي. هاد خيتي اخر مرة شفتها كان جاي عندي وداني لهذيك الديسكوتيك اللي قلت، وجلست انا وياه. جا واحد صاحبو سلم علينا، لاباس بخير كذا كذا كذا. هذيك البنت هذه انا تنتلاقى انا وياها، من تنتلاقاو تنخرج انا وياها، حيت سبحان الله العظيم ديما تخرجوا جوج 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 جوج، قليل تلقى شي بنت بوحدها، ديما تيمشيو جوج جوج، تيحميو بعضياتهم شوية شوية، الحماية تيحسوا بالحمايه بعضياتهم وهذا وهذا، تيمشيو جوج جوج. وقلت تمشي انا وياها. وديك الليلة فاش جا هذاك جابها، هذاك هو اللي معاها، هذاك خليل ديالها جابها، جا داك صاحبو. لما جا صاحبو هذيك شافت هذيك دخلت للبار، كي كانت جالسة بوحدها شافتها، واخا صاحبتها شافتها تطبع راسها كما تيقولوا. الاخر من جلس قال لها واش ما تعرفيش شي وحده من هادو؟ قالت لي استهدى راسك صاحبتي انا غنجيبها. قالت تمشي تجيب لك صاحبتها. هذيك البنت اللي هي مصاحبه معاها قالت لها جلسي، هذا السيد راه هذا صاحبو غنقصروا معاهم. بقاو تيشربوا. ديك البنت ما تشربش، المرحومة الله يرحمها ما تشربش، فيها جوج حوايج ما تشربش، ثلاثة الحوايج فيها: ما تتكميش، ما تتباتش، واخا تعطل فين تدخل للدار على حساب بنتها، على حساب امها تشبت برا، على حساب خوها باقا محترماه تخاف يجي في شي وقت. اما خو مسكين الاخر تيجي داك الطولي هذاك باقي صغير تيجي تينعس، شي غنعرفوه مع البحث. ما تشربش، ما تتكميش، ما تتباتش. جا ديك خينا جلس معاها، بقاو جالسين. هذيك دايرة جالسة مع الخليل ديالها، مع الصاحب ديالها اللي غنقولوا. بعض الناس تيقول لي ما تقولش الصاحب، الناس المهم عندنا ما نقولوا مع الخليل ديالها. والاخرى جالسة مع هذاك اللي غادي يكون معاه. هذاك تيشرب، الاخر تيشرب، صاحبتها تتشرب، صاحبتها مدوزه، هذيك صاحبتها مشارمله مزيان دوزه. البنت باقا جديدة على 4 شهرين ديال الحلفه، باقا ما عرفاش، جالسة تضحك معاهم بداك الشيء وهما تيشربوا. ودخينا خدامنا وشربي وديري هاد البيره وهذا. تقول لا خويا ما تنشربش، نمشي للدار ما يكونش عندي الريحة فمي وما نشربش. وانا هذا الاخرى زعمات عليها ودارت فيها وبقات تدور فيها ما نسكرت، تقول اشربي قصري مع السيد وجلسي مع السيد اعطيه وقت وخلينا من هادشي ديالك. ولا خدام لها ديري غير شي كارو. والبنت باقا ما عارفاش لا هادشي هذا، لا لا خليوني غا خليوني هذا. ما شوية شوية ولا تقول انا بغيت نمشي، الوقت تعطل، les discothèques تيسدو حتى 3 الصباح. البنت وصلت ديك الوحدة الليل قالت لها انا خصني نمشي. هي مولفه مسكينه، يمكن تيجي شي واحد غير تيتعرف معاه تما تخرج معاه تمشي بحال لدارهم. قالت لها خصني نمشي. قالت لها حنا كنا غنمشيو. ولاو هادوك الثلاثة ضدها، ولاو دوك الثلاثة ضدها كلهم. اخذ انتماك ديالها هكا وانت لا الاخر انت لا جاية كاع لهاد البار تتشربيش وانت كذا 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 كذا. قالت بغا نمشي في حالي. ناض داك اللي معاه قال كنا غنمشيو. هما اتفقوا داروا واحد الخطه بثلاثة غيديوها. هذيك اتفق مع دوك الجوج، هذيك غتمشي معاها داك اللي معاها، وخرين غيمشيو مع هذا. خداو الشراب من تما، شروه من الشراب من تما، كما تقولي شرو قرعه ديال ويسكي. ديك اللي هزوها معاهم عندهم النية بانهم غادي يكملوا في جهة اخرى. شنو هي ديك البلاصة اللي غيكملوا؟ هي غيديو هذاك الدوار ديالهم، لان ديك البنت ما بغاتش تشرب تما وبغات تمشي بحال هذا. والاخر يمكن بقى فيه الحال، قال لهم لا خصنا نديوها زعما، لا ديناها لذاك الدوار تما بزمنا غتشرب وبزمنا غتبات. هذا هو التفكير اللي كان عندهم. وقال لها اش غديري؟ يلا نوصلوك، يلا صافي، يلا بغيت ما بغيتيش تجلسي معنا هنا، يلا نوصلوك. ركبوها، ركبوها في ديك 207. Bon شوف، هذاك ركب الشيفور ركب القدام، خيتي ديك خيتي الاخرى ركبت وسط، الاخر ركب في هذا الجنب. والبنت لانهم ثلاثة القدام قال لها ركبي انت اللور حتى نفوتوا البوليس، كاين واحد ال barrage ديال البوليس، ركبي غير اللور، اللور ديال الكراسة فين تيركبوا الخطافه تيركبوا. ركبت اللور، ركبت اللور، لكن تهضر معاهم. هما شدوا طريق المناصره غاديين. البنت تقول شوفوا ما غنمشيوش. هما ركبوا وقال الاخر حل، بداو تيشربوا، عندهم شي شراب باقي لهم تما في الطوموبيل وهذا، بداو تيشربوا. البنت تقول شوف راه ما غاديش نمشي معاكم، فين غاديين بيا؟ دوروا بيا لهاد الجهه، قلت لكم دوروا بيا لهاد الجهه، دوروا بيا. داك خينا دار فيها قال لها شوفي كاع ما تقولي، والله ما سبتك عندنا في الدوار، بالله والله لا مشيت لشي بلاصه، بالله ما تمشي، جلسي تما ريح الارض. قال صاحبو جبد الاخر هو يعطي الدق. البنت شافتو مشات بقات تغوت تغوت وهي تمشي اللور، حلت الباب وهي ترمى الطوموبيل غادا ب la vitesse. البنت ترمات مسكينه وتركبات. تركبات قمزوطه تما، هذا سبب الموت ديالها. شكون اللي غيقول لنا حنا هذا الشيء هذا؟ حنا لما جبنا، انا حركت المراحل معكم ولكن غادي معكم في السياق. لما جبنا حنا ديك البنت قلنا لها ورينا صاحبك اللي كان معكم ديك الليلة، تتقول هي انا صاحبي تنعرفو ولكن الاخر ما عرفتوش، تعرفو هو. قلنا لها ورينا صاحبك. ركبناها ودينا هذاك الدوار هي عارفاه، ودخلنا مع ذاك الدوار توصلتنا قدامه ولقينا 207 واقفة تما، كان هو تما في الدار. نعيطوا عليه، السلام عليكم. السلام، شكون اخويا؟ البوليس. لاباس، مرحبا، امشي معنا الله يكثر خيرك وهذا وهذا، وجيبوا لي قد السيارة وكذا. البنت لداخل ما بيناش ليه، قال لك واخا، لبس بخاط السيارة، لبس واحد الجلابه، تفضل. خرجت مراتو، قلنا لا تنعلمك بان راجلك هو عندنا في الشرطة القضائية في قنيطره، عند البوليس الشرطة القضائية، جي la PJ. كان غير خير، كان غير خير، الحمد لله كان غير خير. كلفنا واحد منا ساك السيارة ديالو 207، دينا la PJ ودخلناه. قلنا ليه قول لنا ولد عمي هاد السيدة شكون هي؟ اشاف فيها داخل، قال لك هاد السيدة الصراحة انا مبلي، وهاد السيدة الخليله ديالي شحال وانا معرف معاها، مالي درت شي حاجة؟ قلنا ليه واخا هادي مزيانه، قول لينا خويا هاد البنية هادي جبنا لي التصويره هادي، عرفتيها هاد البنت؟ شافها قال لك هي البنت كانت معانا واحد الليلة وهذا. قلنا لي خويا بلا ما نطول معاك الهضرة، هاد البنت لقينا حنا ميته ديك الليلة فاش ركبت معاك، لقيناها ميته. شنو بينا في هاد القضية؟ قال لك اخويا ما كاين ما تزيدوني دابا انا كحلتها، دابا العائلة غتسير الخبار والمراة غتسير الخبار وعندي الدراري كبار غيسيقوا الخبار، انا ترونت. قلنا لها ولد عمي عاول على هادشي، دابا نديروك انت اللي قلبتي، جالس مع دارك مع وليداتك مع مراتك تنقص الخيانة الزوجية مع هاد المسخوطه هادي. قال لك اودي ديك الليلة كنا مقصرين انا وياها وواحد صاحبي. صاحبك بغيناه، بلا ما نكملوا الهضرة ورينا هاد صاحبك اخويا فينا هو. قال لك كاين راه مولا الدوار. ارجع اخويا للدوار، خدنا ديك البنت جالسة تما ورجعنا للدوار، نلقاو واحد، مشينا لدارهم، السلام عليكم السلام، لقينا با، خرجنا قلنا له ولدك فينا هو؟ قالوا باس. ولدك فينا هو؟ شكون انتم؟ البوليس. قالوا باس. او تيقول دخلنا اللي راكب معنا حنا هذاك تيطلع عليه من فوق، تيقول لا والو باس با العربي، هانيه هانيه، لا لا والو باس والو باس، هانيه، ها هو مشي يجيب البوطه. قلنا حنا وفين البوطه؟ قراب داك الحاجة جنب الطريق، حنا غاديين هو يبان لينا جاي جار واحد البوطه، تابعنا واحد خوه، وصلنا ليه قلنا له واش؟ قال لك هو جايب البوطه، لاباس باغي يطلع. قلنا له خوك، قلنا لخوك دير البوطه دير البوطه، بغاو باش يطيبوا، دي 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 سير، عندنا في la PJ غنديو. ادينا خينا وجلسنا هنا فين نعرفوا الحقيقة اللي قلت لكم داكشي اللي وقع. سولنا الاخر، درنا معاه البحث، قلنا ليه قول لنا خذ ديك الليلة الكحله، راه ما كان ما تخبي ما تديك البنت، غير عاود لينا كيفاش وقع. لقينا الهضرة ديالهم مقاربة، كيما قال هذا قال هذا. مشي تيقول لك اودي حنا مشينا وسكرنا وكذا وكذا، وباقي عندنا شراب في الطوموبيل، مشينا قال هذا ويسكي بغينا نكملوا. وفين بغيتو تكملوا؟ فين غتكملوا؟ غتكملوا في الدوار، غتكملوا في داركم ولا دار الاخر؟ قال لك لا، هذاك الثاني قال لك عازل بوحدو، واخا عايش مع بوه في الماكلة والشراب، ولكن جنب واحد الفلاحة ديالو ديال واحد بريتش لا غنقولوا واحد الدار بوحدو تما تيمشيو يقصروا، راك تما تنقصروا عنده. ايوا البنت كنتو غاديين بها ما تشربش ما بغاتش تبات، غاديين بها راه مختطفينها با، راه اختطاف هذه، غاديين بها صحة، كون ما كنتش غاديين بها صحة ما غتنقصش من الطوموبيل، ومن نقصت من الطوموبيل شنو درتو؟ قال لك وقفنا وهبطت هذه، مشات شافت البنت طلعت عليها، هبطت من وقفوا، قال لها نقصات نقصات، اخر ما هبطش اخو سكران، هبطت هذيك اللفعه مشات عندها وقلبتها ورجعت عندهم، قالت لهم سيروا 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 هاد المسخوط راه كلاتها، سيروا في حالنا. قالت لهم هذيك كلاتها يلا نمشيو في حالنا، ما رحمتهاش تمد يد المساعدة ولا عيطوا l'ambulance ولا كذا ولا كذا ولا كذا، قالت لهم يلا في حالنا. هي في الاعتراف ديالها قلنا لها هادشي كاين، قالت كاين، انا نزلت تنجري زعما باش نهزها ونوضها، شفت الدمايات اخويا خمس، قلت يلا في حالنا. هبطات وقالت لهم يلا في حالنا، ما مدتش يد المساعدة صاحبتها، وهما براسهم ما مدوش يد المساعدة، صافي ترمات، صافي سداك الباب سداك الباب صافي سداك الباب، هذه مصيبة يلا في حالنا. وكثيره وعطاو الدق بالجهد الطوموبيل على العساس، قالك شفت واحد 207 بيضاء غادا معطيه ديك الساعة العساس شافهم، ولكن ما فادناش العساس، ما عنده لا نمره محزان مشى من هنا. حنا قلنا كي طريق بناصره، شي ربي ساكن في بناصره، حنا عارفين الناس يملكوا ديك السيارات بزاف ديال 207 مرسيدس. وفصلنا الحقيقة، وصلنا الحقيقة ديك لكم بهادشي اللي قلت لكم، هي جريمة، جريمة مؤثرة، فيها الفساد، فيها الخمر، فيها الخيانة الزوجيه، فيها عدم المساعدة لشخص في حاله خطر. هذا الشيء ما يتعلق بالشق القضائي اللي غيتحاكموا عليه هما، ولكن شوف السوق الاجتماعي، شوفوا لهاد الجهه، شوف هاد البنت مسكينه خلات ديك البنت عندها عام، خلات ديك المراة كبيره، خلات واحد خوها مسكين طولي ومشات. شنو نقول؟ اش ديري هادشي؟ اش داك لهادشي؟ هادشي اللي عطا الله، هادشي اللي عطا الله، هادشي اللي عطا الله. بنات تنشوفوهم الان في الرذيلة، ونشوفهم مومسات، ونشوفهم عاهرات، ونشوفهم فاسقات يفسدوا، ولكن المشكل الكبير الاول ما قراوش باش يتوظفوا، ما قراوش. المشكل الثاني عطاوها الماكياجات ولا portable، داك كيمشي في الزنقه، وداك الثالث يتباهاو على بعضياتهم. مشيت مع واحد خينا ما فيش اشكال، واحد خينا ما فيه تهلا فيا مزيان، عطاني 1000 درهم، فهمتي؟ هو تيدير داكشي ديال ال pilote. هاد الهضرة هادي تيبقاو يهضروها البنات، تبقى يهضروها، وحده تشجع وحده، وحده تشجع وحده. الجريمة تتعادي، الفساد تيعادي، الفساد تيعادي. بنت عائله، بنت دار مع وحده تفسد تتعاديها. بنت تلقى في المدرسه، شتي المدرسة وحده تتلقى هانيه، تمشي مع وحده مصاحبه في المدرسه، عندها واحد خالي ديالها او في الزنقة تيجي لها، تبقى تعاود لها تتبليه كيما قلت لك، تتبقى تقول لها وراه تيسول فيك داك صاحبو، قال لي شكون هي ديك البنت؟ صاحبو تيجي معاه هي ما تيسول عليك. تيبدا داك الشيء من الدراسه، من المدرسة تيبدا، من العائلة تيبدا، من الجاره. الجريمة تتعادي. كيما قلت لكم، واحد النهار اللي تيكمل الحشيش جلس مع واحد الشاب ما تيكملش الحشيش يوميا، واحد النهار تيولي يكمل الحشيش. هاد البنت الله يحسن العوان ماتت لانها تدبر على راسها، معنى الكلمة تتقلب على المعيشة ديالها، ما لقاتش شي خدمه. شي اللي وقع ما لقاتش شي خدمة مشات، ولكن مصيبة. رجعوا للبنيه الصغيرة اللي بقات في الدار مع امها، مع ديك الحالة فاش غتكمل ديك العائله، ديك الحالة الكلا. داك خينا جات مرتو تابعه بالخيانة الزوجيه، الاخر داك السلقوط غادي معاهم للحبس. ديك السلقوطه ضربوهم 3 سنين ديال الحبس كاملين، 3 سنين، 3 سنين. ربما بعض الناس ديال القانون تيقول لي وهذه قليله سي خراز، هذا خويا المسطره وما فيها 3 سنين، وعطاوهم اننا جمعوا لهم خيانة الزوجيه، يقدر يسمح لي مراته براسو، السكر ما يوصلش لهذا الحساب كله، الفساد ما يوصلش لهذا الحكم كامل، ولكن هذا مد يد مساعدة لشخص في حاله خطر، هذاك هي اللي نزلت عليك البوا، وعطاهم 3 سنين ديال السجن. والشوهه من الفوق، الشوهه ديال العائلة ديال السخط ديال المصائب. نتمنى من الله هذه الجريمة تكون استفدتوا منها، surtout البنات، خديتوا شي، البنات، النساء، خديتوا منها شي افاده، حتى الرجال، وحتى الرجال، حتى الرجال، كلشي نتمنى يستافدوا من هذا الشيء هذا. نتمنى من الله على كل حال نستافدوا. نتمنى من الله نكون استفدنا من هذه الجريمة هذه، والى حلقة قادمة ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.